حتى التفت الى علي قائلا: اصعد بعد اخوك العالي للعالي، ايدك خل تموت الناس البالي. يقول لك ثلاث مرات جاني اليوم جبرائيل عليك وقال بلغ واعلن التالي، هذا الملك نازل بيده صك مختوم، كتاب من الاله وصادر وحالي، نفذ يا محمد هالكلام وكون منا للعصر بالشيخ الوالي، خل يكتمل دينك قبل لا يطشون، كض جفوفه خيك واصعد بجالي. واحنا بعلي عرفوا. الله يقول لك تبلغ بداخل، واذا ما بلغت ما تمت اقوالي، ويقول لك ربك شوي بعد ماكو نجوم، اذا مو بعد ساعه من الصبر الغالي. بعد يقول له غيرك ما انا اصل قريه مو عالدين، شعلي بحكيهم صمتك.